كتبين مرتك في السوشيال ميديا ماشي راجل، كتبين العائلة ديالك في السوشيال ميديا ماشي راجل. فاش كنقول لك العائلة ديالك كنقصد النساء. ما يمكنش كيفاش ولات واحد دياته حاليا، وغالبا غادي تكون كتشوفها في عينك كل نهار، des couples ولا انسان فهمتيني كيعرض مو ولا اختو في السوشيال ميديا عن طريق التسول الديوتي، وكيتهاب لي راه الامور عادية وكدوز. اخويا ما عاديش، راه كون شفتي كيفاش كنشوفوك حنا الناس راه كون حفرتي الارض وتخشيتي فيها، باش بلا ما تبقى تكذب على راسك. هذه سميتها الدياته، هو انك كتشد واحد العنصر نسوي عندكم في الدار وكدير به التسول في الالكترونيات. وتصور معايا دابا انت كتلوح تصويره ولا فيديو ديالك مع مرتك ولا امك، وكتهبط ال comment كتلقى واحد مطاقي صاحبو تيقول ليه واه جاي تشوف. عرفتي الا كنتي كترضى على راسك هادشي واه سير عدم راسك وانت حي. شوف الحقيقة راه هي هادي، بلا ما تحاول تكذب على راسك. الاسلام كينعش الديوت باخبث الكلمات النعش، وعنده العقوبات الخيالية اللي ما طيحتك على بالك. انا غنخلي ال description فهمتيني كيفاش كيتعامل الاسلام مع هذا النوع ديال الناس اللي فعلا ما عنده حتى شي علاقة بالرجوله وما عنده حتى شي علاقة بالشهامه. بنادم ولا كيلوح لك مرتو عادي كانها حتى حاجة مطاريه، مني كتجي كدوي معاه كيقول لك لا حقه والواد، لا راه مرتي حسن النية. شي داك الاسلام ال cute اللي باغي ندخلو راه ما عمرو ما غادي يكون. كاين اسلام واحد وكاين حقيقة واحدة، وانه اللي كيبين المحرم ديالو في السوشيال ميديا ماشي راجل. سالينا ما عندك ما تزوق فيها. غادي يجي واحدين اخرين يقول لك لا حرية شخصية، حرية شخصية يمشي يدير داكشي بينو وبين راسو. حرية شخصية ما يجيش انه ينشر لنا الدعاره فهمتيني بواحد الطريقة اللي هي ممنهجه. وتصور معايا دابا الدريات دايرين الزيف اصاحبي وكيبانوا مع رجالهم فهمتيني بواحد الطرق اللي ما يمكنش، وبنادم ولا يزعم على انه يدير لقطات في الكاميرا وفي السوشيال ميديا اللي اصلا كنتي كتسمع بهم فهمتيني، كيطراو ما بين الازواج غير في البيت ديال الناس، وليتي كتجي كتشوفهم دابا face. انا بعدا والله الا كنستغرب النفس البارده اللي عند هاد الناس هادو. اجي تقول لي علاش درتي هذا الموضوع؟ حيت البارح تصادفت مع واحد الفيديو ديال واحد الشخص كيعرض مرته على اساس راه سلعه وما عنده حتى شي كسار، وبنادم اللي كيعايرو ولا كيهضر معاه في ال comments كيبدا يهضر معاه على اساس راه عادي جدا وما طاريه حتى شي حاجة. خويا غنرجعوا لواحد الكلمة مهمة، كترضى تبين العائلة ديالك في السوشيال ميديا انت ماشي راجل. طاقي لي هاد الرعاوين هادو في ال comments باش يفهموا راسهم. كان معاك الجوكاست، see you in the next video.